السلام عليكم. لا. الكبير وصل يا رجاله. هلا. هلا والله، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، كيف الحال؟ عساك طيب؟ يومين. من؟ يومين. يومين. مروا يومين. سلامة. والله. شو الأخبار؟ ارحب. بعدني اضرع يبي لي وسم. يلا يومين ونودع. عساك طيب، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، وين الشر؟ ما في محزن مليان. ابو كاتم ما يعرف محزن مليان ولا خرابيط. تكفى تكفى. ما عاد فيها تكفى، تكفى برا مو بهنا. والله اعمون هذا اليوم. السلام عليكم. والله انك السبب، اعمون هذا اليوم وسحبوا الشيخه. ارحبوا. الله يحييك. مرحبا. ايش حالك؟ الله لا يحييها موالات نفس. مرحبا. مرحبا ومسهلا. مرحبا يا رجال. جباس. يا الربع علومكم علوم انتم. شلوا منا الشيخه، شلوا منا التصويت، شلوا منا الشيخه، شلوا منا التصويت، شلوا منا الشيخه، شلوا منا التصويت، والسبب هو الله لا يحييك يا هزام. الله ينصرها. يعني داخل القرية وبرا القرية. بنات خلاص تعال انتم الله والشيخ. ما يمديني اخليكم شوي قمتوا تلعبون. ابو محمد هذا تضحية، هذا تضحية تعطينا كذا علمتك انا. الله يا خال انك اجرمت فينا. نغني ولا يفوت. اوف اوف جيبوها double اوف. شلوا علي 500. شلوا علي 500 بالشيخ راحة. والله يا ولد اليوم نت وانا معي من التصويت، وابشرك اني مع ابراهيم بن علي ذاك توزيت منه. والله داخله الله. انا وياه. الولد ما يخلي خالد. والله انه ما غير نفسيتي بعد الله سبحانه وتعالى الا وجودك يا ابوي. ايش برا ظبطت امورك؟ اللهم لك الحمد، الامور على العافية. والله ما كانك قطيت عليه. ابو حور ولا ماني كابنك في ال prime، اني معك. اي بعدي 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 بعدي. ما في اللي كان. وش لا يحييك يا هذا الخال الفاشل. يلا حيا. يلا يبي. يا ربع انا تعشيت العافية. لين متى وانا اعلمكم؟ كل ما خليتكم وقمتوا تلعبون يمين يسار. سامحهم، انا ابدا وجهك سامحهم. محمد هلا. نزل جميع الاكلات. اعلمكم جلستون اربيكم. محمد عذرا سمين وانت رجال تقدر الاعذار. اخر مرة. اخر مرة. تم. بيض الله وجهك. يلا الله يا ابو رفيع الله شو يقول؟ يا الربع احس انكم ناقصين. ها؟ ارفعها. وش اللي ارفعها؟ ارفعها يا رجال. ارفعها انت. تقول ناقصين. لا.